انا عرفت ان ليكوا اخ عالم. سامح ده هو ده الوحيد اللي ضاع فينا. هو اللي باظ. لو كان طلع فنان كان زمانه كسب اكتر بكتير من عالم. هو عالم في ايه؟ هو أنا ما تعرفش اكيد. لا هو سامح عالمي. انا عرفت سامح خد اول 5 سنين في كليه علوم امتياز مع مرتبه الشرف. راح هو طلع يعمل مؤتمر كده، فخدته اليابان علشان يحضر ماجستير ودكتوراه. ما شاء الله. حضر ماجستير ودكتوراه في اليابان. امريكا بتشوف مين هو الاول على اليابان عشان تاخده في المجال بتاعه. طلع مصري الاول على اليابان. تخيل الجينات غريبه جدا. لا كلهم اذكياء هن. لا مش على الذكاء. لا اجتهاد يعني. لا مجتهد فظيع. طلع هو الاول. طلع الاول. راحوا خدوه في امريكا، الاول على اليابان. عملوا له معمل من اهم 10 معامل في العالم، وعنده بينشر في اهم مجالات. هو اللي بيقول لي يعني انا بشوف يعني. بس جه هو كان دكتور احمد زويل بيعمل في مصر موضوع، فكلمه وقال دكتور احمد زويل كلم اخوك. كلمه علشان هو يجي النانو تكنولوجي. ينزل يشتغل معاه في الجامعه في مصر. لا سامح بعد ما كان عنده كل المعامل دي سامح في مصر قال لك انا اخدم بلدي عسل اسود. وهو بس وبمصر هلا اكتوبر مع عربيه 120 وايده فيها شحم. رحت جبته انا اخر مره. عن جد ولا بتمزح؟ لا بس هم قفلوا الجامعه ساعتها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كل سنة وانتم طيبين وعيد مبارك على كل المصريين. قبل ما ارد على كلام المطرب أحمد سعد واللي شمم فيه ريحة مش كويسة، افتكرت مقولة تاريخية شهيرة للدكتور زويل قال إن النجاح محتاج بيئة تساعد الناجح إنه ينجح، بيئة توفر له أدوات النجاح وتدعمه. على فكرة الكلام ده قاله في الأخبار والبرامج لما رجع مصر، وذكره في كتابه اسمه عصر العلم. بس قبل ما أقول لكم الدكتور زويل قالها ليه وقصده منها إيه، حابب بس أرد على المطرب أحمد سعد. ويا ريت من كل إخواتي اللي بيشوفوني دلوقتي يشيروا الفيديو بتاعي، عايزه يوصل لأكبر عدد، يوصل له هو شخصيا. يا أحمد سعد أنت راجل معروف وليك جمهور كبير بيتابعك، سواء أنا كنت مع أو ضد اللي أنت بتعمله، يعني حاجة طبيعية. ممكن الحاجة اللي تعجبك ما تعجبش غيرك، بس ده ما يمنعش ان انت شخصية معروفة وليك تأثير. يعني كلمة الحق اللي هتقولها هتبقى لك. ربنا بيقول وأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. اشتغل مغني هتكسب أكتر، ده اللي قدرت عليه. هتخسر ايه لو قدرت العلم والعلماء وشجعت الشباب الصغير اللي بيتابعك حتى لو بكلمة انه يجتهد وينجح؟ هتخسر ايه؟ والله العظيم ما هتخسر حاجة، اقسم بالله العظيم ما هتخسر حاجة، بالعكس ممكن تكبر في نظر ناس كتير. المهم عشان ما اطولش على حضراتكم، الدكتور زويل كتب كتاب اسمه عصر العلم، قال فيه ان النجاح محتاج بيئة تدعم اللي بيسعى للنجاح ده. الدكتور زويل قصده ايه من الجملة دي؟ لما تيجي تقرأ كتاب عصر العلم هتلاقي الدكتور زويل نفسه شخصيا بيجاوبك وهو بيوصف الأوضة اللي المفترض هتكون مكتب لأستاذه الدكتور سمير العزمي، اللي كان لسه راجع من بعثة لأمريكا. وقتها كان الدكتور زويل معيد في علوم اسكندرية، وده وصف المكتب اللي وصفه الدكتور زويل اللي الجامعة خصصته لأستاذه. كانت حجرة بالغة القذارة يصعب تصورها، كانت مخزنا للمهملات واتخذتها القوارض ملاذا لها. قمنا بتنظيفها وحشرنا فيها مكتب للدكتور سمير وكرسيين. ولأنه ارتبط الدكتور أحمد زويل بأساتذته في علوم اسكندرية، الدكتور سمير والدكتور رأفت والدكتور يحيى اللي سافروا ودرسوا في أمريكا، ده شجعه إن هو يبدأ في إجراءات السفر ويستكمل دراسته هناك في أمريكا. طبعا الدكاترة المصريين المحترمين دول كتبوا توصيات تزكية للدكتور أحمد زويل بعد ما يخلص الماجستير، وده لأن مصر بتشجع العلم والعلماء حتى مع ضعف إمكانياتها، لكن الإعلام ما بيجيبهمش، بيصدروا لنا التفاهة والتفهيم بس. واخد بال سيادتك؟ المهم وصل خطاب لزويل من جامعة بنسلفانيا مكتوب فيه: توصي لجنة الدراسات العليا في قسم الكيمياء بالجامعة بقبولك على أن تبدأ الدراسة في 25 أغسطس عام 1969. بيوصف زويل لحظات قراءته للجواب بين مشاعره اهتزت وهو ماسك الجواب، لأنه زي ما بقول كده أصبح على وشك الدراسة في أعظم مختبرات وأعظم جامعات في العالم. خطاب جامعة بنسلفانيا كان ممضي باسم الدكتور دونالد فيتس، نائب رئيس قسم الكيمياء بالجامعة. المفاجأة الجميلة إن الجواب كان فيه إعفاء كامل من أي مصاريف دراسية. كانوا منبهرين بذكائه وبعبقريته.
ومن ضمن باقة المعجزات مصاريف إضافية تتحملها الجامعة عن البحوث الصيفية، يعني لو حبيت تشتغل في الأجازة ليك أوفر تايم، وطالما بتدرس عندنا المنحة دي هتفضل شغالة ومش هتقف. الدكتور زويل كان بيقول في مذكراته إنه قرأ الجواب ده 12 مرة، كان مستعد إنه يسافر حالا ويبدأ يجهز نفسه، لكن للأسف كان في قواعد جامعية بتمنع الكلام ده. اللي بيحضر الماجستير ويخلصه ما يقدرش يسافر إلا بعد سنتين. المفاجأة الأكبر اللي كانت في انتظار الدكتور زويل لما راح قسم الكيمياء جامعة اسكندرية، قالوا له اعتبر الجواب ده كأنه ما جاش. الدكتور زويل كان هيتجنن. شرحوا له بكل بساطة إن لوائح الجامعة ما فيهاش أي حاجة تتعلق بالمنح الشخصية المباشرة، يعني مرفوض جامعة بنسلفانيا تبعت خطاب باسمك أنت، المفروض تبعته من جامعة بنسلفانيا لجامعة اسكندرية، واحنا بقى نقرر نشوف المنحة دي هتروح لمين. الدكتور زويل بقى في ورطة وبقى قدام أزمة من لا شيء. على رأي المثل أنا راضي وأبوها راضي، مالك بينا يا قاضي. جامعة بنسلفانيا والدكتور زويل مع نفسهم وافقوا زي الفل، لكن التاتش المصري الأصيل بقى الدكتور زويل بعت يشرح أبعاد الأزمة للدكتور روبن المشرف عليه لما يوصل أمريكا، وقال له خلاص مفيش أي مشاكل، أنا فهمت الموضوع، هبعت لك جواب من جامعة بنسلفانيا لجامعة اسكندرية، بس لازم تفهمهم إن الجواب ده جاه بعد مراسلات متبادلة عشان خاطر طالب اسمه أحمد زويل، وأي ترشيح لأي واحد تاني هتترفض وهيتم إلغاء المنحة. بعد كده قلبت كوميديا. الدكتور زويل راح لواحد من أوائل الدفعة عشان ياخد منهم تنازل، عشان يبقى قدام إدارة كلية علوم جامعة اسكندرية إن واحد بس هو اللي هتروح له المنحة. بعد ما خلص الدكتور زويل كل الأوراق المطلوبة راح بيها مكتب رئيس الجامعة عشان ياخد موافقة. قابل واحد اسمه محمود، قال له أنا جاي، أنا اسمي أحمد زويل، قسم كيمياء جامعة اسكندرية، وجاي عشان كذا كذا. بيحكي زويل ان محمود ده لما سمعه فضل يضحك وقال له انت فاكر ان اي حد يقدر يقابل رئيس الجامعه بكل بساطه كده؟ وبعد طلوع الروح محمود ده خد الدكتور زويل وطلع لمكتب رئيس الجامعه وخلاه يشيل الكيس اللي فيه كل الجوابات اللي جايه مكتب رئيس الجامعه اللي ما كانش موجود ساعتها، كان مسافر. وقتها كان نائب رئيس الجامعة موجود وهو اللي قابل زويل، اللي شرح له المرة الألف، بس المرة دي لنائب رئيس الجامعة إنه معيد في قسم كيمياء جامعة اسكندرية، وإنه خد تقدير امتياز مع مرتبة الشرف، وإن المنحة ديت مجانية مش هتكلف الجامعة ولا الحكومة أي جنيه، وإن في خلال شهرين لو ما سافرتش هتنتهي كل الأحلام. وشرح له إن كل ده واقف على إمضة حضرتك، إمضة واحدة بس على جواب. وبعد طلوع الروح خد الإمضة وسافر. الحمد لله إن لسه في أمل في البلد دي، يعني لولا واحد محترم زي نائب رئيس الجامعة كان زمان زويل دلوقتي مدرس كيمياء فاتح سنتر. سافر زويل، وعايزك بقى تشوف وصفه لجامعات بنسلفانيا وانبهاره بالمختبرات والبرامج العلمية هناك، هتعرف ساعتها ليه زويل بقى زويل. وعلى الرغم من الانتقادات اللي ذكرها الدكتور أحمد زويل في كتابه عن البيروقراطية المصرية، إلا إن بلده ما اعتبرتهوش خاين، كرمته، عملت له جنازة مهيبة ووضعت اسمه على مشروع علمي. انت بقى هيعملوا لك ايه؟ على فكرة يا أحمد، انت ممكن تبقى معروف في الأرض، لكن في السماء الله أعلم هتبقى معروف بإيه. ده اللي احنا هنعرفوه كلنا لما نتعرض على رب الأرض والسماء. اشتغل مغني هتكسب أكتر، تكميلة عليك وعلى رسالتك.